السلام عليكم يا احلى متابعات. ان شاء الله اليوم جيتكم فيديو مغاير اللي هو عبارة عن طريقتي في تنظيف آلة الغسيل. حبيت اليوم ان شاء الله نقدم لكم بعض النصائح لغسيل جيد وتجنب الروائح والترسبات الكلسية اللي تصدر على الآلة بعد ما تغسليها. انا عن نفسي عمري ما لقيت روائح، خاطر يقول لك تهلاي فيها تتهلا فيك. إذا حبيتي تستفيدي من نصائح وطريقة الغسل تبعوا معايا الفيديو للأخير ونشوفوا وش راح نعملوا. اولا نوع الغسالة تاعي من لا مارك سامسونج ديامون، فيها 7 كيلوغرام، فيها دوبل افيشور، من احسن لا مارك سامسونج، من احسن الماركات اللي موجودة في السوق. عاونتني بزاف في التنظيف، عمري ما لقيت فيها مشكل. اولا نبداو بالدرج، لازم تغسليها غسيل دوري، اما تشريه ديري لها ديتاختراج، اما تشريه من المحلات او تستعملي المتاح في المنزل. عندي هنايا نبداو بتنظيف الدرج اللي متكون من ثلاثة. لا بروميي لافاج، لا دوسيسون بلاصه وين ديري معطر. الغسل الاساسي والله ديري فيه مزيل بقع لونتيتاج. انا ما عادش نستعمل المسحوق خاطركش بزاف يتعب الماشينه ويخلي البقع في الملابس. اصبحت استعمل السائل لتفادي هذه البقع وخاصه في الملابس الداكنه. شوفوا معايا الدرج من داخل، انا غسلت بها البارح لكن ما نظفتهاش، حبيت نشارككم في طريقة التنظيف. اول حاجة وش راح هنا وين الدرج وين تترسب جميع راح نشوفوا الدرج من داخل. انا غسلت بها البارح ما نظفتهاش، حبيت نشارككم طريقة التنظيف تاعها. هذا هو الدرج اللي يعطيك الوضعية تاع الآلة تاعك وش متكونة من ترسبات. راح نستعمله اليوم للتنظيف. عندنا خل، بيكربونات صودا، سائل وغسيل أواني، فابوريزاتور. أول حاجة راح نبدأ نرش جميع الآلة من داخل من برا، وراح نستعمل هذا الفرشات اللي تقدر تدخل لك الداخل، تحكيها مليح، تغسليها مليح كما راكم تشوفوا. زيد تنظفيها من الداخل بالسائل الغسيل والبيكربونات، وهذا المكان اللي يتعلق فيه اي حاجه والرواسب حاولي انك تمسحيه مليح. ديري في القرعه هكا في الفابوريزاتور وترشي، دلك رغوه كما راكم تشوفوا. حكوها من الداخل مليح. وكذلك راح نديروها حتى من برا، راح نمسحها مسحة خفيفة فقط ونرش حتى الداخل تاع الدرج. بعد ما نظفنا آلة الغسيل من برا ومن الداخل، دركا راح نديروا لها الدورة الأساسية. أول حاجة حنحط سائل غسيل اللي عندك، الغسيل الأولي، وأبخي راح نحط قيمة 2 كيسان ولا خل، ومن بعد راح ندلها دورة عادية، راح ندلها دورة فقط مدة 30 دقيقة لا أكثر. نديرو مسخون وراح نخليها تكمل الغسل تاعها. في نهاية الفيديو راح نترك لكم نصائح مهمة جدا اللي
تستعمليها وباه تحافظي على اول حاجه باه تتحصلي على غسل الملابس مليح. اول حاجه راح تقومي بها هي تفصلي الالوان عن بعضها البعض، الاسود ولا الداكنه، الابيض الملونه والحساس. اذا عندك تقدري تشري الاوراق تاع لونتيتاج، اذا ما عندكش تقدري تفصليها من طرف الفصل وما تستعمليش لا طومبيراتور بزاف، هي اللي المسخون بزاف هو اللي يخلي يفزد الحوايج الملابس. 2 عدم تحميل الغسالة أكثر من طاقة، لازم تحترمي الوزن، تخلي ذلك مسافة بين السطح والملابس. 3 ترك باب الغسالة مفتوح وكذلك الدرج مباشرة بعد الغسل. أنا عمري ما خليها مسكرة، كي تخليها مسكرة حتدلك الروائح المزعجة. 4 عدم ترك الملابس بعد انتهاء الغسل، تعليقهم مباشرة، يعني لازم تنشريهم ديريكتومون بعد ما تخلص الغسل. 5 عدم إكثار مسحوق الغسيل، ما تكثرش من مسحوق الغسيل، ليس بالضرورة يعطيك غسيل جيد الذي يسبب الروائح والترسبات في الأنابيب. نظافة الدرج هي من نظافة الغسالة، نقوم لها بدورة من الديتاختراج، إما تشريه من برا ولا تستعملي المتاع عندك اللي هو بالخل والاشياء البسيطه اللي تستعمليها عندك. خلو مسخون ديري لها دوره كل شهرين ولا كل شهر ولا قادره حتى كل 6 شهور. سلام، ان شاء الله نكون افدتكم بهذا النصائح. ما تنساوش تشاركوا في القناه اللي مش مشتركين، ونشكر المشتركات الجدد، راهم كل يوم يزيدوا العائله تاع عالم هدى. ان شاء الله تكون هذه القناه اللي نشارككم فيها بكل الامور اللي نكتشفها في حياتي اليوميه ولا نشارككم بها، ان شاء الله تستفادوا. واي اقتراحات ولا كلام طيب ينبع من القلب خليوه لي في التعليقات. نتلاقاو في فيديو قادم بإذن الله. شوفوا مسحوق الغسيل هو ينظفها، ومن بعد الخل دير به تشليله، تحبي حتى من بعد تزيدي تضيفي شويه الخل في الاخير كي تعود قريب راح تكمل، ولا تعود في وقت لو غانساج تعود في التشلال تزيدي لها